خمن ايه اول حفر بئر في العالم كان فين وامتى؟ الصين. والحكاية ترجع لحوالي 347 ميلادية في منطقة سيتشوان جنوب غرب الصين. بس المفاجأة انهم ما كانوش بيحفروا بالرج اللي احنا نعرفه دلوقتي، كانوا بيستخدموا بامبو بولز ويركبوا في نهايتها ادوات حفر بدائية ويعملوا الحفر بطريقة بيركشن دريلينج، يعني اداة الحفر تضرب الصخور بشكل متكرر لحد ما تكسرها. والاغرب انهم قدروا يوصلوا لاعماق حوالي 240 متر بالطريقة دي. طيب كانوا بيحفروا ليه؟ في الأساس كانوا بيحفروا علشان يطلعوا برين، يعني مية مالحة، ويستخدموها في إنتاج الملح. وأثناء الحفر كانوا بيلاقوا ناتشرال جاس وأويل، فبدأوا يستفيدوا منهم كوقود لتسخيخ البراين وإنتاج الملح. يعني تخيل، من حوالي 1700 سنة كان عندهم دريلينج تكنولوجي وبامبو بايبس وبركشن دريلينج، وحتى كانوا بينقلوا الغاز والبترول باستخدام مواسير من الخيزران. والتطور موقفش هنا، الصينيين طوروا تكنولوجيا الحفر لدرجة إنهم في 1835 حفروا بئر شنغهاي ويل في سيتشوان، ووصل عمقه لأكتر من 1000 متر، وده كان أول بئر معروف يتجاوز عمق 1000 متر. يعني لما تشوف دريلينج ريج حديثة النهاردة، افتكر إن فكرة الحفر العميق نفسها عمرها آلاف السنين. كنت تعرف إن الصين كانت من أوائل رواد الدريلينج في التاريخ؟ ولو بتحب المعلومات دي عن عالم البترول والبريمة، اعمل لايك واشترك في القناة.